اهلا وسهلا الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ احوالكم طيبه؟ كلشي بخير على خير؟ كي غاديين مع رمضان؟ كلشي مزيان؟ هو غادي بالصحة والسلامة ان شاء الله. شوفوا البنات، غندير معكم التقليه كتجي خطيرة ومعلكه، ولكن تبعوا غير الطريقة ديال الطريقة والمقادير المضبوطه، اصلا ما فيها والو. عندي هنا بصله كبيرة مشلضه، عندي هنايا التقليه او الشكامبه، شوفوا نتوما شنو كتقولوا. انا عندي هنايا غير كيلو، حيت غير انا وماما اللي تناكلوها. كيلو سلقتو مزيان مع الملحة، عفوا مع الثومه، حتى غسلتها مزيان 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 وعاد سلقتها مع الثومه. ملي غسلتها شديتها صفيتها وقطعتها بحال هكا وصافي، وغندوز نطيبها. لقامه هي هذه. عندي هنا 4 الفصوص ديال الثوم، عندي الحامض، عندي البزار، الهريسه اللي بغاها، اللي ما بغاش ما يديرهاش، الملحة، الخرقوم وسكينجبير. عندي هنايا واحد كاس لاروب ديال الزيت مخلطه، زيت العود وزيت نباتيه، كنديرهم انا بجوج. وهنا دابا غادي ندير البصله وغندير الشكامبه وغندير عليها التقليه وغادي نزيد عليها ديك الزويته وغنبقى نشحرهم. انا المدة ديال التشحار ديالي راه كنخليها تشحر، راه تنخليها حتى نص ساعة وانايا كنشحر فيها، تنشحر تنشحر تنشحر. عرفتوها البنات، هي راه السر ديالها في التشحار، راه الا ما شحرتوهاش راه ما غاديش تجيكم مزيانه. راه ماشي غير ديوها هكا وتجيبوها في الكوكوط واحد 2 دقائق ولا 3 وتخووا عليها الماء، لا، هي السر ديالها في التشحار. كتبغي تشحر مزيان، تشحريها المرة الاولى والثانية والثالثة وانت كتشحري وانت كتشحري مزيان، رخي عليها البوطه وشحري. في نفس الوقت انا لا تندير الماء يسخن، حيت تنروي بالماء طايب، انا ما تنرويش بالماء بارد، وكنخليها. عرفتوها البنات، راه ما تشبعوش منها، ما تشبعوش منها البنات. عرفتي هنا انا راه هزت التليفون بيد وكنقلب يد، داكشي علاش صافي. انا هنايا ونسمحوا لي نسيت هنايا القزبر ومعدنوس، ما قلتوش لكم، انا راه عاد غنضيفو دابا، عرفتي نسيتو البنات والله القسم. انا هنايا غنضيفو صافي واحد الكمية، كمية لا باس بها. انا كنقطعو كنديرو في الفريغو، راه تقريبا كلشي هادشي كيدير، راه ما كاينش اللي ما تيديرهاش. ما عنديش ما ديك القضية ديال نجيبو عاد قطعو دير بيه مثلا فين هو الوقت اللي عند الدراري الصغار، اش من وقت عنده. صافي كنشحرها دابا هنايا، غنغطي عليها ونعاود نمشي نشحرها، نغطي عليها ونعاود نشحرها بحال هكا. هاد العملية غنبقى ندير فيها انا شي 3 ديال المرات او 4. المهم انا قلت لكم عندي نص ساعة ديال التشحار، نص ساعة على قده في التشحار. ها هي البنات هنايا صافي بديت تنشحر فيها، صافي تنشحر تنشحر مزيان. انا غنبقى نشحر فيها حتى نحس بديك البصيله دبلت وديك اللقامه حتى هي تجانست مع بعضياتها، الزويته تطلبقات مع بعضياتها. هانتوما شوفوا، شتي كي تشحرات، شوف عرفتي البنات، تبعوا غير هاد الطريقة هادي اللي عطيتكم، والله البنات ما تشبعوا. انا كنهضر مع الناس اللي عزيز عليهم التقليه، كاين اللي ما عزيزاش عليه، راجلي انا ما تيحملهاش، حماتي ما تتحملهاش، ولكن انا وامي تنحماقوا على العشق الابدي ديالنا، كنحطوها في الفطور تناكلها انا وياها. ها هو الماء هنا راه درتو غليان، ها نتوما باش تشوفوا راه الماء طايب، راه بقى كيغلى. صافي هاد التحريكه الخفيفة اللي غادي ندير وغنزير عليها الكوكوط وغادي نخليها صافي حتى تشحر مزيان. ها هي راه خليتها هنايا حتى طلبقات البنات، راه عرفتو راه ما تشبعوش منها. صافي زدت عليها الزيتون، خليتها تتشحر حتى شربت، عرفتي شربت هكا، تندوز المغرفه تلقى الارض ناشفة، صافي غير ديك الزويته اللي كاينه. ها هي شوفوا البنات راه كتحمق. انا كان عندي عادك الزيتون مقطع هو اللي درت، صافي ما عنديش الزيتون الاخر. عرفتوا البنات راه ما تشبعوش منها. عرفتي دابا حيت انا حيت صايبتها وعارفاها زوينة، انا راه من زمان انا هي اللي كانت صايبتها، انا اعتمدت على الطريقة ديال اختي هي اللي وراتها لي. عرفتي راه فنه. شوفوا البنات، شوفوا التعليكه كيفاش جات، وطيبة طيبة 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 فحال المخ، تاكليها ما تشبعيش منها. البنات الا وصلتوا الفيديو حتى لهنا ما تنساوش اختكم من اللايكات وال partage، وكنحماق عليكم.